إلى النشرة الجوية ل23 من مارس، اليوم العالمي للأرصاد الجوية، تحت شعار في طليعة العمل المناخي. أما بخصوص صورة الساطل لهذا اليوم، نلاحظ سحبا غير مستقرة وعاصفية بمرتفعات الأطلس الكبير وبسفوحه الشرقية بشرق الأطلس المتوسط، أيضا بالمناطق الوسطى وبالشمال الغربي للأقاليم الجنوبية. غدا بمشيئة الله يتوقع نزول أمطار عاصفية بالواجهة المتوسطية بالمنطقة الشرقية بالأطلس المتوسط بغرب منطقة الريف وبالسهول الشمالية. درجات الحرارة الدنيا ستصل مقاييسها إلى 6 درجات بإفران، 7 درجات ببولمان، 12 درجة بخنفرة، 13 درجة ستسجل بالرباط، 15 درجة بالعرائش، تونات والحسيمة، 23 درجة متوقعة بوجدة، و19 درجة ستسجل بفيجيج. أما المقاييس القصوى ستصل إلى 31 درجة بوجدة، 30 درجة ستسجل بمدينة فاس، 29 درجة مرتقبة بفيجيج، 27 درجة بمكناس، 26 درجة ستسجل بوزان، و24 درجة بالدار البيضاء. وبالمنطقة الوسطى للمملكة الأجواء ستكون رعدية مع زخات مطرية ستهم خصوصا المناطق الأطلسية وشمال السفوح الشرقية. الأجواء غائمة أيضا بالسواحل. درجات الحرارة ستصل مقاييسها إلى 10 درجات ببن ملال، 12 درجة بالرشيدية، 11 درجة مرتقبة بسيدي إفني وقليميم، 13 درجة بأكادير والصويرة، و15 درجة ستسجل بزاغورة. خلال الظهيرة مرتقبة 26 درجة بزاغورة، 24 درجة بطاطا وترودانت، 22 درجة بمراكش، و18 درجة ستسجل بأسفي. شمال الأقاليم الجنوبية الأجواء ستكون غائمة جزئيا خصوصا بالمناطق الشمالية الغربية مع احتمال نزول أمطار رعدية. درجات الحرارة ستصل مقاييسها إلى 12 درجة بطنطان، 13 درجة مرتقبة بكل من طرفايا العيون والزاق، 16 درجة ببكرة، و17 درجة ستسجل ببوجدور. خلال الظهيرة مرتقبة 23 درجة بالعيون، و24 درجة بالسمارة، زاق، طنطان، بكرة وقلتة زمور. بأقصى الجنوب الأجواء عموما قليلة السحب إلى غائمة. درجات الحرارة ستصل مقاييسها إلى 16 درجة بيوسرد والقويرة، و17 درجة ستسجل ببرنزران والدخلة. أما المقاييس القصوى ستصل إلى 27 درجة بيوسرد وبرنزران، و23 درجة بالقويرة. وعن حالة البحر، سيكون هائج إلى كثير الهيجان بالواجهة المتوسطية، قليل هيجان إلى هائج بسواحل البوغاز، وأيضا بالسواحل ما بين طنجة وأصيلة. سيكون هائجا ما بين المهدية وطنطان، وقليل الهيجان إلى هائج بأقصى الجنوب. المد بمدينة الرباط في تمام 1 صباحا و56 دقيقة، والثانية بعد الزوال و12 دقيقة، والجزر في تمام 8 صباحا و8 دقائق، والثامنة مساء و14 دقيقة. شروق الشمس على الساعة 6:22 دقيقة، والغروب على الساعة 6:46 دقيقة. بداية الأسبوع المقبل ستشهد نزول أمطار ضعيفة ومتفرقة خصوصا بمرتفعات الأطلسين المتوسط والكبير بالمنطقة الشرقية بالواجهة المتوسطية بغرب منطقة الريف بالسهول الشمالية بالمنطقة الوسطى، ويحتمل أن تهوم أيضا المناطق الجنوبية الشرقية وغرب الأقاليم الجنوبية. تساقطات ثلجية ضعيفة محتملة بمرتفعات الأطلس الكبير. يوم الثلاثاء أجواء ممطرة وعاصفية خصوصا بالمناطق الشمالية والوسطى بالأطلس بالريف بالمنطقة الشرقية وبشمال الأقاليم الجنوبية، مع احتمال تساقطات ثلجية ضعيفة بالأطلس الكبير.
ابتداء من يوم الجمعة بمشيئة الله أجواء ممطرة ستشهدها معظم المناطق الشمالية والوسطى للمملكة، هذا مع هبوب رياح قوية ستهم خصوصا الشمال والوسط، المناطق الأطلسية، الجهة الشرقية وأيضا الجنوب الشرقي. والآن مشاهدينا سنتعرف على أحوال الطقس بعواصم المغرب الكبير أوروبا والشرق الأوسط. نشكركم على طيب المتابعة مشاهدينا، في أمان الله.